السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام على قناة خبر وانتشار. ان شاء الله هذا الفيديو خاكم خير وعلى خير. في الساعات الأخيرة خرجت السلطانة شيرين بتصريحات مباشرة وحادة تحدث فيها عن خلافها مع قنوات قالت أنها تستخدم فيديوهاتها ومحتواها، مؤكدة أنه موقفها هذه المرة مختلف تماما. شيرين بدأت حديثها برسالة واضحة وقالت أنها لا تريد الدخول في أسماء أو تفاصيل جانبية، وأنها تتحدث عن مبدأ تعتبره حقا لها. طبعا نخليكم تسمعوا تصريحها ونرجع معكم. الباطل يبطل، ما كاش منها باطل. موالفين تخدموا دوطخ انفلونسرز، ربي يعاونكم ربي يسهلكم. انا ما عندي ما تدخلني في حتى وحده. اوكي، ما تقولي لي لا فلانه خدمت معنا لا فلان خدم معنا. انا كيما كنا متفاهمين من قبل كيما تنتفاهموا درك، بوان على لين. عندي وقبل ما نكملوا الموضوع نتاعنا نتمنى منكم فقط دعم القناة بالاشتراك، تفعيل الجرس فيصلكم كل جديد قناتنا، والإعجاب على الفيديو فضلا وليس امرا. ومن هنا بدأت شيرين تكشف موقفها بشكل أوضح، حيث أكدت أنها تحتفظ حسب كلامها بمحادثات وأدلة مرتبطة بما جرى، وأنها لا تقبل استخدام فيديوهاتها دون اتفاق مسبق. لكم كاع لي بروف، عندي الميكرو تاعكم، عندي كل شيء راه مسجل عندي. لكن النقطة الأبرز في تصريحاتها كانت مرتبطة بالإشهار واستعمال الفيديوهات. شيرين تقول أن القناة عندما تستخدم محتواها تستفيد منه تجاريا، فإن الأمر بالنسبة لها لم يعد مجرد مشاركة عادية، وإنما ترى أن هناك حقوقا يجب الاتفاق عليها. جو تخلصوا بيبليسيتي تاعكم، تحطوا الفيديو تاعي، ما تجوش تخلصوا، ما كانش عندك الحق، عندي الحق. وبعدها وجهت رسالة أكثر وضوحا، وأكدت أنها لا تريد الدخول فيما وصفته بالدراما، وإنما تريد أن تكون العلاقة مبنية على الوضوح. يا أخي مانيش ظالمة، نمشوا مع الحق، ما نمشوش مع الدراما. هما كيحطوا الفيديو تاعي يخلصوا ولا ما يخلصوش؟ اسكو يخلصوا ولا ما يخلصوش؟ يدو دراهم، دونك ماشي بيا الباز. نو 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 نو. أنا عائلة السلطانة شيرين كيما نحب أنا نبان، كيما ما نحبش أنا ما نبانش. لكن شيرين لم تتوقف هنا، فهي أعلنت بشكل صريح أنها لا تريد حسب تصريحاتها أن تقوم القناتان محددتان باستخدام فيديوهاتها، وكررت موقفها أكثر من مرة. واحد ما يسالني، واحد ما يدبر عليا واش ندير واش ما نديرش. ما كاش النفاق، النفاق ما تنفقوش، ممنوع النفاق معايا. داير راني مدوكا كنت نعيط لهم، هاي ما كانتش تريبوندي، ما كانتش تريبوندي. نو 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 نو، يتحط الفيديو تاعي بيناتنا القضاء. ممنوع من هاد القنواتين هادوما في زوج كيما راكم في زوج، ممنوع وحده فيكم تحط الفيديو تاعي، ممنوع في القناة. راني نكررها ونعاودها قدام كاع الشعب، ممنوع منعا باتا تحطوا الفيديو تاعي. ثم انتقلت شيرين إلى نقطة أخرى، وهي أنها لا تريد أن تجد نفسها في موقف تضطر فيه إلى ملاحقة الآخرين من أجل الحصول على مستحقاتها، وقالت أنها تفضل أن تعمل بطريقتها الخاصة، سواء من خلال بيع منتجاتها أو القيام بالإشهار وفق اتفاق واضح. تجو تخلصوا، اللهم بدوكا سي با لابان كاع تجو تخلصوا باسكو تبهديله، باسكو راني جيت صرحت. اوكي راني جيت صرحت، دوكا ما تجو تخلصوا ما والو. انتوما في حدكم وانا في حدي. انا التمسخير هذا والجاحه هذه والبساله ونقعد انا نجري موراكم باش تعطوني دراهمي، مي صافا وصافا با. انا نبيع القش، نخدم القش ونخدم بقدري. يجوا يخلصوا البيبليسيتي تاعهم ونبيع لهم قشهم عادي جدا. انتوما قناه طامعين فيا انا نخدم معكم باطل، نتوما مجانين ولا كيفاه؟ لكن يبدو أن الخلاف بالنسبة لشيرين لم يكن مرتبط بالمال فقط، بل في جزء آخر من حديثها اتطرقت إلى عبارة قيلت لها سابقا، وهي مطالبتها بتوجيه الشكر لإحدى القنوات، وهو أمر لم تتقبله بالطريقة التي قيل بها. تما نتوما ديروا بيا الباز. شوفوا ديجا الكلمة اللي قلتوها لي، قولي أشكر القناة. مزية جيتي با بيت، مزية حسيت واحد خبطني بكف. ما نقولش اشكر القناه. عباك كي تقولي كلمه اشكر القناه، صافي دير انا جبتكم، صافي دير انا عيطت لكم
واحد ما تعرفوش ميم با تخدموا، اقسم بالله هذه كلمه اشكر القناه معناتها انا جبتكم وكان عندي مشكل هكذايا وانتوما وريتوه، انتوما لبيتوا لي الطلب. كيف نقول اشكر القناه وانتوما اللي راكم معيطين لي وانتوما اللي حوستوا عليا؟ خلال تصريحاتها يبدو أنه شيرين تريد يعني التأكيد على أنه العلاقة بين صانع المحتوى والقناة يجب أن تكون واضحة منذ البداية، ومن يستفيد من المحتوى وما طبيعة الاتفاق وهل هناك مقابل مادي أم لا. وفي جزء آخر كشفت شيرين أنها تلقت عرضا متعلقا بعمل إعلاني، لكنها قبل قبول أي عرض قالت أنها تسأل أولا من الجهة والقناة اللي راح تتعامل معها، لأنها تريد الظهور مع أي جهة لمجرد أن هناك عرض. ونخليكم طبعا مع تصريحها هذا كذلك ونرجع معكم. شويه بيزار، هما اللي يعيطوا هما اللي يعيطوا لي، عندي لي بروف، عندي لي زابيل تاعهم، عندي كل شيء. انا كوبيت اللايف من تم تدخل لي ابل دابيتود ما نريبونديش، رحت ريبونديت قلت بالك كاش كليونت كاش ما نزيد نحكم عليها كوموند. قال لك يا ولدي داروا لي افيرتيسمون ما على باليش علاش، قال لك يا ولدي رانا حابين نديروا معاك نجو شغل نديروا معاك انيماسيون، نجو لعندك للدار ونبريزونتيو المولد النبوي الشريف وما نعرفوا شنو. اوكي سقسيت حاجه الاولى اللي سقسيتها واش من قناه باسكو ما نقدرش نروح نيمبورط كال قناه، كاين قنوات راهم عندي في راسي ما نحبهمش ما نحبش نبان فيهم اصلا. هنا طبعا تظهر نقطة مهمة جدا في القصة كاملة. شيرين لا تتحدث فقط عن نشر الفيديوهات، وإنما تتحدث أيضا عن اختيارها للجهات اللي تريد التعامل معها. في نهاية حديثها أعادت التأكيد على موقفها وقالت أنها لا تبحث عن أموال القنوات، لكنها في المقابل لا تريد أن يتم استخدام محتواها دون اتفاق. باسكو شفتهم كيفاش يبهدلوا بالناس، شفتهم شحال من خطره. بصح باش نقبلك في داري نجيبكم لداري ونصقم ونحطط وما نعرف شنو وجي ديبونسي بوكو، انا موالفه سي فري كو موالفه ندير صوالح، راه سينا دوك نكوبي اللايف ونعاود نطلع، سي فري كو موالفه ندير في داري، موالفه نوري، موالفه صح ولا ماشي صح. بصح باش تطمعوا فيا ديروا باطل وانتوما لي كونت تاعكم هابطين عليا، شكون اللي يدير الباز الاخر؟ انا ندير لكم الباز ولا نتوما ديروا لي الباز؟ نو يشطب. راني قلت لكم دوكا ما نسحق لا فرانك تاعكم لا والو، دراهمكم خلوهم عندكم، ممنوع منعا باتا تحطوا الفيديو تاعي بوان على لين. اذا تصريحات سلطانة شيرين تفتح اكثر من سؤال. هل الخلاف اساسه استخدام الفيديوهات دون اتفاق، ام ان هناك خلافات سابقة جعلت العلاقة بين الطرفين تصل الى هذه المرحلة؟ وهل ستتوقف القنوات فعلا عن استخدام محتواها؟ من الأيام القادمة ستكشف تفاصيل أخرى. في النهاية هذه تصريحات سلطانة شيرين كما عرضتها هي، أما الحقيقة والحقوق والاتفاقات بين الأطراف فلا يمكن الجزم بها إلا بالاطلاع على الاتفاقات والأدلة التي تحدثت عنها. طبعا كان هذا هو الفيديو تاعنا اليوم، نتمنى لكم كل خير، الى جديد ان شاء الله في القضيه نتاع شيرين والقنوات هذا الزوج. ربي يقدر الخير ان شاء الله، نتلقاو في فيديو قادم. تهلوا في رواحكم، تهلوا في بعضكم، خلونا رايكم حول هذا الموضوع اسفل هذا الفيديو البنات. نتمنى لكم كل خير، الى فيديو قادم، نقول لكم مع السلامه.